السلام عليكم. كثيرا ما نكون خارج المنزل وقد نسمع أثناء وجودنا في الشارع أصوات ضحكات عالية تصدر عن امرأة ما دون أي اكتراث منها، وكأنها تطلق ضحكاتها المدوية في منزلها. ونصادف الكثيرات اللواتي يبالغن التزيين وكأنهن في عرس، أو يبالغن في التعري لدرجة أننا قد نظن أنهن نسين أن يلبسن قبل خروجهن من المنزل. وقد نمر أمام مقاه ممتلئة بالنساء، إحداهن تدخن وأخرى تدخن الأرجيلة، بمشهد لا يليق أبدا مع أنوثتها أبدا. وعندما نتصفح مواقع التواصل الاجتماعي فحتما ستظهر لنا بعض المقاطع لفتيات يتمايلن ويتراقصن ويستعرضن أنفسهن أمام الملأ بطريقة مبتذلة. فيتساءل أصحاب الفطرة السليمة: أين حياء تلك النساء؟ أما مؤخرا فالأمر لم يعد مقتصرا على النساء فقط، فمن المؤسف أن نرى أشباه الرجال يتراقصون أو يضعون المكياج أو يلبسون الزينة والملابس الخليعة. ونرى من البعض الكثير من التصرفات المشينة التي تخدش الرجولة بشكل واضح وتدل على قلة حياء أولئك الرجال، مع أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أشد حياء من العذراء في خدرها. فبالرغم من كونه قائدا عظيما ذا شخصية فريدة، إلا أن لم يمنعه ذلك من الاتصاف بالحياء الشديد، ذلك الخلق الذي ينبغي أن نتحلى به جميعا ونجعله راسخا في نفوسنا ومتمثلا في سلوكياتنا دون أن يغيب عنها. وكثيرا ما يختلط عندنا مفهوم الحياء والخجل، فالحياء الذي يمنع من الخير يسمى خجلا وليس حياء، وهناك فرق شاسع بينهما. فالخجل مذموم ويحرم صاحبه من النفع في دينه ودنياه، وقد يمنع الإنسان كثيرا من الأشياء كالسؤال عن أمور معينة فيها فائدة أو الامتناع عن طلب حقه أو ما إلى ذلك. ويمكن أن يمنع الخجل من الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، أو يمنع من التعلم، وقد يجاري البعض غيرهم في فعل المعاصي خجلا منهم. فالإنسان الخجول إنسان مهزوم ضعيف الشخصية حتى ولو حاول إظهار العكس. أما الحياء المطلوب فهو على العكس من ذلك، إذ لا يمنع حقا ولا علما ولا أمرا بمعروف أو نهيا عن منكر، ولا يجعل من صاحبه شخصا سلبيا وضعيفا أو مهانا، إلا أنه يدفع الإنسان للتحلي بالخصال الحميدة والأخلاق الرفيعة، ويجعله مترفعا عن التلفظ بالسوء أو القيام بأي أمر قبيح. فالحياء زينة للإنسان، بل هو أساس في قلب كل مؤمن. وتكثر أسباب قلة الحياء في المجتمعات، فغياب التربية السليمة وقلة الإيمان وفساد أغلب وسائل الإعلام في مختلف أنواعها، وعدم الالتزام بالحدود في التعامل بين الرجال والنساء، إضافة إلى المفاهيم المغلوطة التي يدسها البعض في المجتمع للتحرر في اللباس والعمل والاهتمام بالمصالح الشخصية فقط، بعيدا عن القيم والأخلاق ومصالح الآخرين وغير ذلك من الأسباب. فجميعها تؤدي إلى انخفاض مستوى الحياء في القلب، وينتج عنها آثار سلبية كثيرة نلحظها بشدة بين الناس. فقلة الحياء تؤدي إلى كثرة الخصومة والفجور فيها، أو إلى البذاءة وإشاعة الأسرار والكذب والافتراء والتعدي على حقوق الغير وغشهم وظلمهم وعدم الإخلاص في العمل والاستهتار بمشاعر الآخرين. فمن قل حياءه لن يكون لديه ما يردعه عن هذه السلوكيات. أما الحياء فيدفعنا إلى الاحترام والاتزان والتصرف بأدب مع الله ثم مع الناس. وقد قال أحد الشعراء: ورب قبيحة ما حال بيني وبين ركوبها إلا الحياء. والحياء جميل لو وجد في كل الناس، سواء كانوا ذكورا أو إناثا، صغارا أو كبارا، ولكنه أجمل ما يكون في المرأة. فكلما زاد حياء المرأة زاد جمالها، ويكاد حياء المرأة أن يكون أشد جاذبية من أي صفة أخرى تمتلكها. فعفة الأنثى وحياؤها شيئان مترابطان، وهما أساس لاحترامها، كما أنهما يضبطان سلوكها. وقد علم أعداء الفطرة السليمة أن الحياء جوهر الأنثى وأجمل ما فيها، فوجهوا لهذا الحياء سهامهم، واستغلوا المرأة في الدعاية والإعلان وبأوضاع مهينة بحجة التحرر الواهم، وسعوا لدفعها للتخلي عن حيائها وحشمتها شيئا فشيئا لتصبح إنسانة مبتذلة مفرغة وتسهل السيطرة عليها
والتحكم بها كسلعة سهلة. وقد حفظ الإسلام للمرأة حياءها وصانها بحجابها وعفافها، ووضع لها حدودا في التعامل مع الرجال تجعلها ضمن حصن قوي يحميها ولا يستطيع أحد اختراقه. وعندما لا نلتزم بالمعايير الصحيحة انتشرت قلة الحياء بشكل كبير وملفت، فأصبحنا نرى قلة الستر والخضوع بالقول والاختلاط دون أي مبرر مع المزاح والحركات الغير اللائقة، جميعها ظواهر انتشرت بكثرة وهناك غيرها الكثير مع الأسف. إن حفاظ النساء على حيائهن علامة على نقائهن، ومن ثم فإنه يجب علينا ألا نقنع أنفسنا بأن التلفظ بكلمات بذيئة هو صراحة وجرأة، أو أن نعتقد أن التزين والعري خارج المنزل هو تحرر وأناقة، لكنه استدراج من الشيطان لنتبع خطواته حتى نتخلى عن حيائنا تماما فنبقى دون درع واق. ولنتذكر أن الأنوثة حياء قبل أن تكون أزياء، ومن خرجت من حصن الحياء فقد جعلت نفسها مباحة لكل من أراد النظر إليها. إن الحياء لا يمنع المرأة من التعلم أو العمل ضمن الضوابط التي تحميها، ولا يمنعها أن تكون امرأة فاعلة في بيتها ومجتمعها، بل إن ديننا الحنيف يحثها على ذلك. والأنثى التي تتزين بالحياء هي أنثى قوية الشخصية ومتمسكة بكرامتها، ولكن بطريقة تتناسب مع أنوثتها، كما أنها لا ترضى لنفسها المهانة وتطالب بحقها وتدافع عنه بشدة دون أن تلجأ للصراخ أو البذاءة أو التصرف بما لا يليق بها، ودون أن تخدش حياءها كي تحصل على حقوقها. فلنجعل الحياء حاضرا في حياتنا وملازما لنا في السر والعلن لكل أقوالنا وسلوكياتنا، ولنتذكر قول رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحياء لا يأتي إلا بخير. إننا نستطيع تنمية هذا الخلق في دواخلنا عن طريق تقوية الإيمان بالله تعالى أولا، لأن الإيمان والحياء مقترنان ببعضهما البعض، فإن زاد أحدهما زاد الآخر، وأن نقص أحدهما نقص الآخر. ثم باستشعار النعم وملاحظة تقصيرنا في شكرها ثانيا، كذلك يؤدي إلى شعورنا بالحياء من الله تعالى، إضافة إلى تذكر القبر والدار الآخرة ومجاهدة النفس ومعاندة الشيطان. ولا ننسى أن للصحبة الصالحة أثر كبير على المرء وأخلاقه ودفعه للابتعاد عن السيء من القول والعمل. ويمكننا أيضا أن نستحضر أن أكثر شخصا نحبه ونحترمه يرانا عندما نهم بأمر سيء، فمن شأن هذه الطريقة أن تشعرنا أن هناك من يردعنا ويعيننا على رفع مستوى الحياء من الله فينا. في النهاية علينا أن نتيقن أن حياءنا هو ضماننا للثبات على الأخلاق الحميدة والطريق الذي يرضي الله تعالى، فهو جرس التنبيه الذي يرافقنا، وعلينا أن نغرسه في قلوب أبنائنا ونربيهم عليه منذ الصغر، ولا نتخلى عنه، وأن نسعى لتنميته في نفوسنا دائما، ونتذكر أن الحياء ما كان في شيء إلا زانه، وما نزع من شيء إلا شانه. إذا وجدتم الحلقة مفيدة فأذكركم بمشاركتها والمبادرة بإعجاب والتعليق برأيكم بالموافقة أو التصويب، فهذا يدفعني وكل من يساهم في هذه الحلقة لتقديم المزيد والأفضل. دمتم في رعاية الله.